ربما هذه غرفة للعلاج، ربما حتى لإجراء العمليات الجراحية. هذه غرفة خاصة بالطبيب كما تشاهدون. حتى طريقة البناء، شوف طريقة الحفر مقوسة. شوف شوف ايوه ما تكونش مربعة الشكل، مقوسة حتى تكون عنده المستشفى قوة. حتى ولو كانت تداس عليه ممكن تعقب فوق حتى السيارة أو ربما حتى دبابة ما تأثرش عليه، تكون مقاومة يعني. نعم شوف القوة. هذا المنفس، هذا هو المنفس. المنفس تاع منفس. في حكمة طول. هذا منفس. هذا من الخارج يديروا شجرة تاع حطب باش تخلي المكان يتهوى، يدخل أكسجين في حالة الغلق يعني. نعم. هذه للأغراض الطبية. الأغراض الطبية. هذا عبارة عن خزانة للأغراض الطبية. وهذه هذه مكان للطبيب، هذا خاص بالطبيب أو المكلف بحراسة العيادة تاعو والمرضى وغير ذلك. بعض الكتابات يعني هي موجودة هنا ولكن لا تظهر العيان، كتابات فرنسية. أيوة. هذا دليل على أن المجاهدين كانوا المرضى، بعض المرضى كانوا المجاهدين يعني مثقفين. نعم. مكتوبة حتى باللغة الفرنسية. أيوة. بعض الحسابات وبعض الأعداد ربما المرضى يحسبوا في عدد الأيام اللي مكتوبة في هذا المكان. الجهة هذه أستاذ غرفة ثانية كذلك. شوف ما شاء الله، غرفة تحوي. شوف طريقة البناء. السقف. شوف السقف. السقف جا هلالي كما المسجد كما كذا. يعطيك الصحة. الغرفة يعني ممكن تحمل حتى 10 وأكثر. تحمل وأكثر. شوف ما شاء الله تحمل صح. لا ما شاء الله، حكمة كبيرة. هذا واحد من بين المستشفيات في هذه المنطقة. نعم. وتتفاوت يعني في عدد أو في عدد الأمتار، المساحات تتفاوت يعني. كان بعض المستشفيات أكثر من هذه، زايدة شوية كبيرة كبيرة. هذا منفس خاص بالغرفة. هذا المنفس تاعها تاع الغرفة هذه. الغرفة هذه عندها منفس خاص. أيوة. وتشوف طريقة البناء. نعم. من الناحية العمرانية كانت مسقونة مليح وعندها تكييف مع المنطقة مع التضاريس مع الطبيعة. الحفر تاعها وكأنه يعني عندها مهندس يتابع فيها. يعطيك الصحة. ولكن هما اللي حفروها ناس أميين. بسطة عادية صحيح. ولكن كانت توجيهات من طرف حتى سكان المنطقة اللي كان عندهم قبل خبرة في حفر الآبار والمطامر وكذا، هذول اللي كلفوهم بحفر هذه المستشفيات. وواحد ما يعلم بواحد، كانت سرية تامة وسرية كبيرة يعني دركا كم من واحد ما حفر ولكن ما يعلمش باللي وشكون اللي كان حفر. علاه؟ للسرية تاع الثورة. كل واحد مكلف بمهمة، مكلف بمهمة ويمشي وينصرف. حتى ولو كان يتم القبض ممكن على المرضى ولا على الناس، على غير اللي حفر هذا المستشفى ما يعلمش. ربما هو حفر إلى المستشفى تاعو وربما ما يعلمش حتى المكان اللي حفر فيه وراه. يعني كانت سرية تامة. وهذا هو يعني السر في انتصار الثورة ونجاح كذلك الثورة في هذه المنطقة وعدم اكتشاف هذه المناطق الثورية. أستاذ حمد، قلت اكتشف مؤخرا فقط. هذا اكتشف يوم 18 نوفمبر 2023 من طرف سكان من عائلة يعقوب الفضيل، أبناء الفضيل، المجاهد الفضيل باباي رحمه الله، منذ يوم 18 نوفمبر 2023، يعني عنده تقريبا سنتين أو سنة ونصف. والآن الإشكال في الحفاظ على هذا المآثر هذا من طرف الجهات الوصية كيف الحال؟ والله للأسف تشوف هذا المعلم اكتشف منذ سنتين وكتبنا عليه وصورناه وجبنا الصحافة، ولكن لا حياة لمن تنادي. يعني حتى لو كانت السلطات المحلية على الأقل دارت له سياج تحميه من ممكن حتى من ممكن جرارات اللي تفوت منا ولا سيارات أو دراجات النارية وحتى الأنعام. ويا حبذا أنه يبقى يعني يديروا شباك يبقى خالد على الطبيعة تاعو، خير وخير أفضل من المعالم بناوها البطون شوهوه له، يعني المنظر الجمالي نتاعها. صحيح. خاصة المنطقة يعني تحتوي على عدة مستشفيات، يعني منطقة نقولوا احنا محررة في فترة جيش التحرير الوطني، وكذلك يعني عدة مستشفيات وعدة. هي منطقة، شوف منطقة ممكن فيها حوالي 50 أو 60 هكتار، منطقة كلها معالم ثورية تحت الأرض، منها
لمستشفيات، كاين حوالي 4 أو 5 مستشفيات مثل هذا المستشفى، والباقي كان لصناعة في حتى غرفة واحدة، ذات غرفة واحدة للحدادة ولتصليح الأسلحة ولتركيب حتى القنابل وللخياطة. بعد الاستقلال أو منتصف الثمانينات تم العثور على إحدى الكوازم مملوءة بالوبر وصوف الأغنام، كانت تستعمل للنسيج، البرارس والأفرشة للمجاهدين. بارك الله فيك. فيك بركة والمجد والخلود لشهداء الأبرار. حفظ الله الجزائر الحبيبة. بارك الله فيكم على هذه الزيارة المباركة يا أبناء الأولاس الأشر. والشكر لك على كل اللي تفضلت به والمعلومات اللي تفضلت بها. بارك الله فيك. شكرا.